يفو كيف وبصل والماء فيه ملح وتو باش نحط معاهم كعبات سردينه هذوك سي سا كي با فيغ لا فارس المعدنوس مع المعدنوس هذايا باش نحطو يطيبو تو. Enlever l'arête centrale. J'ai essayé d'enlever les arêtes. هذيك السردينه والبطاطا وبصله وملح وفلفل حلو. Quelques sardines. اي شويه حطيت 4 و 5 جو كوا باش نلفسهم مع بعضهم pour faire la farce المعدنوس وليزو. حاجتي باش نجيب خاص لي بون دو تير الى سردينه. البلاد ملطفها ما تشبع منها يوم وصحيح نعمل au fur et à mesure. J'écrase au fur et à mesure. ونتفقع عليها. Les accessoires non classiques comme الناس يعرفوهم. وصحيح ما يعرفها كان اللي عاش محروم. مش لازم تولي بيوري تبليه وبرا باش تلم في العظم. سلم لي على الدار وتراب بلادي الغالي وجيب لي أخبار أهلي وناسي وعيالي. سلم لي على الدار وتراب بلادي علي عامل لنا شويه تابل. تابل لي أخبار أهلي وناسي وعيالي. تفيض لي الأفكار وتجيب في دموع العين. نحبوا لي زيتيز كلهم فريش ما نحبش نشريهم بودر حاجه تبدا ريحتهم ديجا شكون مشي صوزر كان طيب بالدير. Donc je vais mettre mon camoufle. C'est parfumé au truc coriandre. C'est parfumé à la coriandre. الفلفل غليته معاه. Je vais mettre un peu de paprika. سلم لي على الأحباب الناس اللي يحبوني واللي الدهر الغلاب بعدهم على عيوني. بالوحشة قلبي ذاب ذابت معاه العين. ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا. ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا. وريحة الأكباد يا أخويا أغلى من العين. من الوحشة روحي عليلة مشتاق نزور بلادي. خلوني نشوف العيلة ونشم ريحتك بادي. من الوحشة روحي عليلة مشتاق نزور بلادي. خلوني نشوف العيلة ونشم ريحتك بادي. الغربة عليا طويلة والصبر نجيبه منين. ريحة البلاد يابا. لما je vais sardine je commence par 2 œufs en main. On en met 3 directement. حط لها شوية ملح باش تبدا شي فداس هكا فيها شوية ملح. Donc je vais battre les œufs avec une goutte
توني فقيت avec un tout petit peu d'eau باش يبداو الويت. الغالي علينا بلغ شوقي وسلامي ولسفاقسي الحنينة مرتع صغري واحلامي كل بر كل مدينة وجبال بوقرنين ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا ريحة البلاد يابا ورد وياسمين يابا يابا وريحة لك بادي يا خويا أغلى من العين. يلي عليك دلالي والله دلالي عيون الريم الجالي الجالي شفاني وبعده بدع بيا يا حمونا يا حمونا يا جريد النار عليا يما يا جريد النار عليا يما لازم تاكل حمودة يا جاري يا جاري والغالي مشعل ناري والله ناري والغالي مشعل ناري والله ناري تمنيته في داري في داري مثل الشمعة يضوي عليا يا حمودة يا حمودة يا جريد النار يا جريد النار عليا يما لازم تاكل المونة ولا نوم يحرم عليا يما ولا نوم يحرم عليا يما وأول مرة ريته أنا ريته وفي داخل قلبي حبيته يما وفي داخل قلبي حبيته يما هناني وهنيته وهنيته وسميته العزيز عليا يا حمودة يا حمودة يا جريد النار عليا يما يا جريد النار عليا يما لازم تاكل المونة ولا نوم يحرم عليا يما ولا نوم سي باش نرشوهم بالكمون والفلفل الزينة.
اي اما توا الرشان غوسيت نتاع بلبة توجور لي ساردين سورتو لو بواسون بلو لي ماكرو يقليوهم ومن بعد يرشوا لهم رشان، معناها لي بيس ما تحرقش في الزيت، يحطوها نية يرشوها رشان يا محسن سيف